الذي فرض على عباده الفرائض من غير فقر إليهم ولا احتياج، وأعطى القائمين بها أكمل الأجر وأفضل الثواب، وعاقب المعرضين عنها والمفرطين فيها بما يستحقون من العذاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من غير شك ولا ارتياب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعباد، أتم الله به النعمة على المؤمنين وأصلح به أحوال الدنيا والدين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله رضي لكم دينا لم يرض لكم دينا سواه، رضي لكم الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. رضي لكم الإسلام وهو الاستسلام لله والانقياد له ظاهرا وباطنا في العقيدة والقول والعمل. ليس الإسلام عقيدة فحسب، ولكن الإسلام عقيدة وقول وعمل. إن الإسلام كما لا يكون بالعمل وحده كذلك لا يكون بالعقيدة وحدها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الحرام. يقول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام. ومعنى ذلك أن هذه الأصول دعائم الإسلام التي لا يمكن أن يقوم إلا بها، كما لا يقوم البناء إلا بأساسه. أيها الناس، من هذا الحديث يتبين لنا أن الصلاة ركن من أركان الإسلام، بل هي ركنه الأعظم بعد الشهادتين، بعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الإسلام، فالصلاة بعد ذلك هي عمود الدين، حيث قال صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة ثنامه الجهاد في سبيل الله. هذه الصلاة التي فرضها الله على رسوله وعلى أمته، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، كتابا أي فريضة موقوتا موقتا بوقت لكل صلاة وقتها التي لا تصح إلا فيه، إلا أن يكون هناك عذر. الصلاة التي فرضها الله على رسوله مباشرة بدون واسطة، فرضها عليه في أعلى مكان يصل إليه بشر، وفي أفضل وقت مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرضها عليه ليلة المعراج وهو فوق السماوات السبع، وفرضها أول ما فرضها على النبي صلى الله عليه وسلم 50 صلاة في كل يوم وليلة. وهذا دليل واضح على محبة الله لها وعنايته بها، وأنها جديرة بأن يستوعب المسلم فيها جزءا كبيرا من وقته، لأنها الصلة بين الله وبين عباده، يجد فيها المؤمن راحة نفسه وطمأنينة قلبه. ولهذا كانت قرة عين الرسول صلى الله عليه وسلم. فرضها الله على عباده 50 صلاة في كل يوم وليلة، ولكنه خفف عنهم برحمته وفضله،
فكانت 5 بالفعل و50 في الميزان. ففي هذه الخمس مصالح 50 وثواب 50. أفلا تشكرون أيها المسلمون ربكم على هذه النعمة الكبيرة؟ أفلا تشكرونه فتقومون بواجبها تؤدونها في أوقاتها بأركانها وواجباتها وشروطها؟ أيها المسلمون، إن الصلاة صلة بينكم وبين ربكم، فالمصلي إذا قام في صلاته استقبله الله بوجهه، فإذا قرأ الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى حمدني عبدي، وإذا قرأ الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي، وإذا قرأ مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي، وإذا قرأ إياك نعبد وإياك نستعين قال الله هذا بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. فإذا قرأ اهدنا الصراط المستقيم قال الله هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. أيها المسلم، أتجد صلة أقوى من تلك الصلة يجيبك ربك على قراءتك آية وهو فوق عرشه وأنت في أرضه، عناية بصلاتك وتحقيقا لصلاتك. ولهذا كانت الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر إذا صلاها الإنسان على الوجه الذي أمر به، لأنه اصطدق بتلك الصلة التي حصلت له مع ربه، فقوي إيمانه واستنار قلبه وصلحت أحواله. أيها المسلمون، إن من حافظ على هذه الصلوات وأداها على الوجه المشروع كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. ولقد شبه النبي صلى الله عليه وسلم هذه الصلوات الخمس بنهر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم وليلة 5 مرات، فهل يبقى بعد هذا الاغتسال من وسخه شيء؟ كلا، فهذه الصلوات الخمس تغسل الذنوب لمن صلى غسلا فيكون نقيا بها من الذنوب، فهي كفارة لما بينهن ما اجتنبت الكبائر. أيها المسلمون، إنما ذكرناه من هذه الفضائل ليس على سبيل الاستيعاب، ولكنه قليل من كثير. ومن عجب أن يجهل قوم من المسلمين قدر هذه الصلوات أو يتجاهلوه ويتغافلوا عنه، حتى كانت الصلاة في أعينهم من أزهد الأعمال وأقلها قدرا، صاروا لا يقيمون لها وزنا في حساب أعمالهم، ولا يبذلون لها وقتا من ساعات أعمارهم، لا، بل ربما يسخر بعض منهم بها فيتخذها سخرية وهزوا ولعبا، ويسخر من المصلين، نسأل الله السلامة. فيا عباد الله، أي دين لهذا؟ أي دين لشخص يدع الصلاة مع يسر عملها وقلة ما تشغل من وقت وكثرة ثوابها وعظم مصالحها ومنافعها على القلب والبدن والفرد والجماعة والقول والعمل، فهي عون للمرء على عمله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أهمه أمر قام إلى الصلاة، لأن الله يقول: واستعينوا بالصبر والصلاة. أي دين لشخص يدع الصلاة، وهي التي جاء الوعيد في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم
جاء الوعيد على من تهاون بها أو تغافل عنها. قال الله تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. وهذه الآية الكريمة ظاهرة في أن من أضاع الصلاة واتبع الشهوات فليس بمؤمن، لأن الله يقول: إلا من تاب وآمن. وقال جل ذكره: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن من لم يحافظ على هذه الصلوات فليس له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة، ويحشر مع أئمة الكفر، مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. أي دين لشخص يدع الصلاة وهو يؤمن بهذا الوعيد على من ضيعها وغفل عنها؟ كيف يمكن لشخص أن يقول: أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وهو لا يقيم الصلاة؟ إن بعض الناس يتعلل ويقول: أنا مسلم، أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فنقول له: إن هذا لا يكفيك عند الله حتى تستسلم لله وتنقاد لشريعته، فإن الإيمان ما وقر في القلب وصدقته الأعمال. فترك الصلاة ردة عن الإسلام وكفر بالله، والردة عن الإسلام لها أحكام في الدنيا وأحكام في الآخرة. أما أحكام الدنيا فإن المرتد ينفسخ نكاحه من زوجته وتحل لغيره، ويكون استمتاعه بها استمتاعا بامرأة أجنبية منه، ولا تحل ذبيحته ولا صيده، ولا يكون وليا على أحد من أبنائه أو بناته. فلو زوج أحدا من بناته وهو لا يصلي فالنكاح غير صحيح. والمرتد لا يقر على ردته، بل يجب قتله إذا استمر عليها، ولا يغسل لأنه لا يطهره الماء وهو كافر، ولا يصلى عليه، ولا يستغفر له، ولا يدعى له بالرحمة، ولا يدفن مع المسلمين، ولا يورث، بل يكون ماله في بيت المال. أما أحكام الآخرة فإن من مات على الردة، من مات وهو لا يصلي، فإنه يحرم دخول الجنة ويدخل النار خالدا فيها أبدا. وإنه لا يجوز لأحد منكم إذا مات له أحد لا يصلي، لا يجوز له أن يقدمه إلى المسلمين ليصلوا عليه، وإنما الواجب عليه أن يخرج به بعيدا ثم يحفر له حفرة يرمسه فيها، لأن كفر المرتد عن الإسلام أشد من كفر اليهود والنصارى والعياذ بالله. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا على صلواتكم، فماذا يبقى من دينكم إذا ضيعتموها؟ إن آخر ما تفقدون من دينكم الصلاة. قال الإمام أحمد رحمه الله: كل شيء ذهب آخره، لم يبق منه شيء. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة، اللهم اجعلنا مقيم الصلاة، ومن علينا بالتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم نجنا من عذاب النار، اللهم اجعلنا من المتقين الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين، إنك أنت التواب الغفور.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره ذلك من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وحافظوا على الصلوات، فإن الله يقول: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. بدأ الأعمال بالصلاة وختمها بالصلاة، كما قال تعالى في سورة المؤمنون: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، إلى قوله: والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أيها المؤمنون بالله ورسوله، أقيموا الصلاة، حافظوا عليها في أوقاتها، أدبوا أولادكم عليها. أمركم النبي صلى الله عليه وسلم أن تأمروهم بها لسبع، وأن تضربوهم عليها لعشر، فمن منكم راعى هذه الأمانة التي حملها إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكثر الناس عن هذا غافلون، لكنهم إلى أموالهم وحطام الدنيا متجهون، يسهرون الليل والنهار لتنمية هذا المال، ثم يدعونه لمن يرثه من بعدهم، وهم غافلون عن أولادهم الذين يكونون قرة عين لهم في الدنيا والآخرة إذا صلحوا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به من بعده، أو ولد صالح يدعو له. أفلا تخافون أيها المسلمون من هذه المسؤولية؟ أفلا تخافون أن يكون عقابكم على ترك تربية أولادكم أن يكونوا من العاقين لكم جزاء وفاقا؟ إن من لا يراعي حق الله في تربية أولاده يوشك أن لا يراعوا حق الله فيه إذا كبر ومات. فعليكم أيها المسلمون أن تربوا أولادكم ما داموا نشأ يتقبلون على محبة الصلاة ومحبة الحضور إلى المساجد. ولا يجوز لأحد رأى إنسانا صغيرا أن يخرجه من المسجد إلا أن يكون في ذلك أذية للمسجد أو للمصلين فيه. ولا يجوز لأحد أن يؤخر صبيا من الصف فيخرجه من المسجد أو يؤخره إلى الصف الثاني، لأن من تقدم إلى مكان في المسجد فهو أحق به من غيره. وأما قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليلني منكم أولو الأحلام والنهى، فهو حث للرجال البالغين العاقلين أن يتقدموا إلى المكان حتى يكونوا هم الذين يلون الرسول صلى الله عليه وسلم. وإذا لم يكن هذا معنى الحديث
صار معارضا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سبق إلى ما لم يسبق إليه مسلم فهو أحق به. فعلى هذا يكون إذا سبق الأولاد إلى الأماكن الفاضلة كانوا أحق بها، ولا يحل لأحد أن يؤخرهم. إذا كان يريد التقدم فليدع العمل وليتقدم إلى المسجد. أما إذا وجد صغيرا فأخره فإن هذا يوجب أن ينفر الصغير من المساجد، وأن يكره الإنسان هذا الرجل الذي أزاحه عن مكانه، بل وأن يكره الصلاة كلها فيكون هو المتسبب له في هذا الأمر. واعلموا أيها المؤمنون أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة. فعليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة، ومن شد في النار. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل من قائل علينا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد. اللهم ارزقنا محبته واتباعه ظاهرا وباطنا. اللهم توفنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم اسقنا من حوضه. اللهم ادخلنا في شفاعته. اللهم اجمعنا به في جنات النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارض عن خلفائه الراشدين، وعن أولاده وزوجاته أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم، وأصلح أحوالنا كما أصلحت أحوالهم يا رب العالمين. اللهم برحمتك أصلح للمسلمين ولاتهم. اللهم أصلح للمسلمين ولاتهم. اللهم أصلح للمسلمين ولاتهم يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا ورعيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لولاة أمور المسلمين بطانتهم. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة تدعوهم إلى الخير وترغبهم فيه، وأبعد عنهم كل بطانة سوء يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد غيرك طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها يا رب العالمين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم فمن علينا وأنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا غيثا تحيي به البلاد وترحم به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم إنه لا يسلك السوء إلا أنت، ولا يجيب دعوة المضطرين إلا أنت. أنت ملجأنا وملاذنا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. لك ملك السماوات والأرض. إذا أردت شيئا فإنما تقول له كن فيكون. نحن نؤمن بذلك ونشهد به، فنسألك اللهم بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت.
يا ذا الجلال والإكرام، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، نسألك اللهم أن تغيث قلوبنا بالعلم والإيمان، وأن تغيث بلادنا بالمطر المبارك النافع يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته،
ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وتعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله لتعبدوا ربكم على بصيرة وبرهان، فإنه لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. لا يستوي من يعبد الله وهو يعلم كيف يعبده ويعلم أنه يعبده على شريعة الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. لا يستوي هذا ومن يعبد الله وهو يجهل ذلك. ومتى علمتم حدود ما أنزل الله فاتقوا الله تعالى بالتزامها ما استطعتم وطبقوها كما علمتم، ولا تأخذكم في ذلك لومة لائم أو انتقاد منتقد. أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. أيها الناس، إن من حدود ما أنزل الله على رسوله حدود صلاة الجماعة، حيث حد للإمام فيها والمأموم ما لم يكن محدودا في حالة حيث حد للإمام فيها والمأموم ما لم يكن محدودا في حالة الانفراد، وكل واحد منهما مسؤول عما يختص به. فمن مسؤوليات إمام الصلاة أن يحرص على إكمال الصلاة بحيث تكون مثل صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابه رضي الله عنهم، فإنها أتم صلاة وأخفها، كما قال أنس بن مالك رضي الله عنه: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالإمام لو صلى وحده لكان له الخيار بين أن يقتصر على أقل واجب في الصلاة وبين أن يفعل أعلى مطلوب فيها، ولكنه إذا صلى بالجماعة لم يكن مخيرا في ذلك، بل يجب عليه أن يراعي من خلفه بحيث يتمكنون من فعل أدنى الكمال في صلاتهم، لأن الإمام لا يصلي لنفسه فقط، وإنما يصلي لنفسه ولمن خلفه، فليتق الله فيهم ولا يحرمهم من فعل أدنى الكمال خلفه. وإن ترقى إلى أن تكون صلاته كصلاة النبي صلى الله عليه وسلم فهو أكمل وأطيب. ومن مسؤوليات الإمام أن يحرص على إقامة الصفوف وتسويتها بالقول وبالفعل إذا لم يثبت القول، فيأمرهم بتسوية الصفوف وإقامتها، يؤكد ذلك عليهم ويتوعدهم على مخالفتها ويسويها بيده إن لم ينفع ذلك، كما كان نبينا وإمامنا وقدوتنا يفعل هذا. فعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. متفق عليه. وللبخاري من إقامة الصلاة، ولأبي داود: رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحالوا بالأعناق.
وله من حديث ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات الشيطان، يعني الفضاء بين الرجلين، فإن الشيطان يدخل فيه من بين أهل الصف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن وصل صفا وصله الله، ومن قطع صفا قطعه الله. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه فقال: أقيموا صفوفكم وتراصوا. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رآنا أنا قد عقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر، فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم، أي بين قلوبكم، كما في رواية لأبي داود. وهذا وعيد شديد على من لا يسوي الصفوف أن يخالف الله بين قلوبهم فتختلف وجهات نظرهم وتضيع مصالحهم بسبب اختلافهم. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحية إلى ناحية، يمسح صدورنا ومناكبنا ويقول: لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. وقال النعمان بن بشير رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا إذا قمنا للصلاة، فإذا استوينا كبر. فانظروا أيها الأئمة إلى قوله: فإذا استوينا كبر. هذه الجملة شرطية تجدوها صريحة في أنه صلى الله عليه وسلم لا يكبر للصلاة حتى تستوي الصفوف، ولقد أدرك ذلك الخلفاء الراشدون والأئمة المتبعون لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي الموطأ عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان يأمر بتسوية الصف، فإذا جاءوه فأخبروه أن قد استوت كبر، وكان قد وكل رجالا بتسوية الصفوف. وقال مالك بن أبي عامر: كنت مع عثمان بن عفان رضي الله عنه فقامت الصلاة وأنا أكلمه يعني في حاجة، حتى جاء رجال كان قد وكلهم بتسوية الصفوف فأخبروه أن الصفوف قد استوت، فقال لي: استوي في الصف ثم كبر. فهذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين، لا يكبرون للصلاة حتى تستوي الصفوف. أفليس من الجدير بنا أن يكون لنا فيهم أسوة؟ أليس من الجدير بنا أن نأمر بتسوية الصفوف وإقامتها، وأن ننتظر فلا نكبر للصلاة حتى نراهم قد استووا على الوجه المطلوب، وأن لا نخشى في ذلك لومة لائم أو تضجر متضجر؟ لكن مع الأسف أن كثيرا من الأئمة فتح الله علينا وعليهم لا يولي هذا الأمر عناية، وغاية ما عنده أن يقولها كلمة على العادة: سووا اعتدلوا، فلا يشعر نفسه بالمقصود منها ولا يبالي من خلفه بها ولا يأتمرون بها. تجد الإمام يقول هذه الكلمة التي تجري على لسانه على العادة، يقول ذلك
والمأمومون باقون على أوجاجهم وتباعد بعضهم من بعض. ولو أن الإمام شعر بالمقصود ونظر إلى الصفوف بعينه وانتظر حتى يراهم قد استووا استواء كاملا ثم كبر لبرئت ذمته وخرج من المسؤولية. هذه بعض مسؤوليات الإمام في إمامته. أما المأموم فإنه لو كان يصلي وحده لكان مخيرا بين أن يقتصر على أدنى واجب في صلاته أو يطول فيها، وإن كان الأفضل أن يكون مراعيا للسنة، ولكنه أي المأموم إذا كان مع الإمام فقد ارتبطت صلاته بصلاة إمامه، فلا يجوز أن يتقدم على الإمام بالتكبير ولا بالقيام ولا بالقعود ولا بالركوع ولا بالسجود، ولا يجوز أن يأتي بذلك مع الإمام أيضا، وإنما يأتي بعده متابعا له فلا يتأخر عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. وقال أيضا: إنما جعل الإمام ليتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا. ومن مسؤوليات المأموم المحافظة على تسوية الصفوف، وأن يحذر من العقوبة على من لم يسوها، وأن يحافظ على المراصة فيها وسد خللها والمقاربة بينها ووصفها بتكميل الأول فالأول، وأن يحذر من عقوبة قطع الصفوف، فإن من قطع صفا قطعه الله. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء يعني الأذان والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، يعني لو يجدون ما فيهما من الخير والأجر لكانوا يقترعون أيهم يكون فيها. وقال صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها. وقال صلى الله عليه وسلم: أتموا الصف المقدم ثم الذي يليه، فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر. ورأى في أصحابه تأخرا، وفي لفظ رأى قوما في مؤخر المسجد فقال: تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم، لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. فهل ترضى أيها المسلم، هل ترضى لنفسك أن تكون في شر الصفوف وهو آخر الصفوف مع تمكنك من أولها؟ هل ترضى لنفسك أن تعرضها للعقوبة بالتأخر عن مقدم الصفوف حتى يؤخرك الله في جميع مواقف الخير؟ هل ترضى لنفسك ألا تصف بين يدي ربك كما تصف الملائكة عند ربها يتراصون في الصف ويكملون الصفوف المقدمة؟ ما من إنسان يرضى لنفسه بذلك إلا وقد رضي لها بالخسران. فتقدموا أيها المسلمون إلى الصفوف وأكملوا الصف الأول فالأول، وتراصوا فيها وتساووا فيها، ولينوا بأيدي إخوانكم إذا جذبوكم لتسوية الصف أو التراص فيه، لتتموا صلاتكم وتمتثلوا أمر نبيكم صلى الله عليه وسلم وتكتفوا أثر سلفكم الصالح. وإذا اجتمع ثلاثة فأكثر فصلوا جماعة فإنه يتقدم إمامهم عليهم،
وإذا كانوا يصلون على بساط ونحوه لا يستطيع لتقدم الإمام عليهم فإنهم يكونون صفا واحدا مع الإمام، عن يمين الإمام وعن شمال الإمام يكون الإمام بينهم. وإن كثيرا من الناس في هذه المسألة إذا احتاجوا أن يصفوا مع الإمام تجدهم يكونون جميعا عن يمينه، وهذا خلاف السنة، بل السنة أن يكونوا عن يمينه وعن يساره. أما إذا كان المأموم واحدا مع الإمام فإنه يقف عن يمين الإمام كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. وفي هذه الحال إذا كان إمام ومأموم فإن الإمام يكون مساويا للمأموم، لا يتقدم عنه لا قليلا ولا كثيرا، لأنهما صف واحد، والسنة في الصف أن يكون الناس متساوين فيه. فاتقوا الله عباد الله لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وأنذر المخالفين له بنار وقودها الناس والحجارة. فوفق من وفق من عباد الله فقبل البشارة وسعى لجنة عرضها السماوات والأرض، وخذل من اتبع هواه فاستمر على فسوقه وطغيانه فبئسا للقوم الظالمين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن مما يتعلق في مصافة الناس بعضهم لبعض مسألة اختلف فيها أهل العلم، وهي الصلاة منفردا خلف الصف. هل تصح صلاة الإنسان إذا صلى منفردا خلف الصف؟ اختلف في ذلك أهل العلم، فمنهم من يرى أنها تصح، ومنهم من يرى أنها لا تصح على سبيل الإطلاق في القولين، ومنهم من يرى التفصيل في ذلك، والغالب أن القول الوسط يكون أسعد بالصواب والرجحان، وهذا القول هو القول الراجح. فإذا جاء الإنسان ووجد الصف تاما ليس له فيه مكان فإنه يصلي وحده مع الإمام خلف الصف، وصلاته صحيحة ولا حرج عليه في ذلك، لقول الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم.
وهذا الإنسان اتقى الله ما استطاع، فإنه ليس باستطاعته أكثر مما حصل. ولا ريب أن صلاته مع الإمام منفردا خلف الصف خير من صلاته منفردا عن الجماعة والصف ليصلي وحده. وفي هذه الحال إذا رأى الصف تاما فإنه لا يجذب أحدا من الصف الذي قدامه، لأن جذب إنسان من الصف يتضمن 3 محاذير. المحذور الأول أنه إذا جذب إنسانا من الصف انفتح مكانه فرجة في الصف فيكون قاطعا للصف، ومن قطع صفا قطعه الله. الثاني أنه إذا جذب إنسانا من الصف المقدم فإنه يؤخره من مكانه الفاضل إلى مكان مفضول، وهذا جناية عليه. الثالث أنه إذا جذبه فإنه يشغل قلبه ويوجب تحرك بدنه في الصلاة، فيتحرك القلب والبدن في الإنسان المجذوب، وهذا يشوش عليه صلاته. كل هذه المحاذير ليس لها داع في هذه الحال، لأن هذا الرجل الذي جاء ووجد الصف تاما تسقط عنه المصافة كغيرها من الواجبات الشرعية التي تسقط عند العذر شرعا أو حسا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وهو ممن اختار هذا القول، قال: ولذلك لما لم يكن للمرأة مكان في صف الرجال جاز لها أن تصلي وحدها خلف الصف لتعذر وقوفها في صفوف الرجال شرعا، والمتعذر حسا كالمتعذر شرعا. وهذا دليل آخر، دليل قياسي ظاهر. قد يقول بعض الناس: أفلا يجوز له أو يجب عليه أن يتقدم ليقف عن يمين الإمام؟ نقول لا يفعل ذلك، لأنه يحصل فيه أولا أن الناس يكونون بصورة إمامين، حيث يكون أمامهم رجلان، والمشروع أن يكون الإمام وحده في الصف صفا واحدا، ولأنه لا بد أن يؤذي من قدامه بتخطي رقابهم إلى أن يصل إلى الإمام. وهذه مفسدة أخرى، ولأنه إذا صلى وحده فقد يأتي إنسان آخر يكون معه، وهو لو تقدم إلى الإمام وجاء إنسان آخر بقي الإنسان الآخر ليس معه أحد، وحينئذ إذا تقدم إلى الإمام صاروا 3 في صف الإمام. والمهم أن من جاء والصف تام فليصلي وحده مع الجماعة خلف الصف، ولا يجذب أحدا من الصف، ولا يتقدم فيقف مع الإمام. وقد قال الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. وبهذه المناسبة أود أن أبين أن بعض الناس إذا قدم الجنازة إلى الإمام وقف مع الإمام بدون داع لذلك، وهذا خلاف السنة، بل السنة أن يتقدم الإمام وحده إلى الجنازة، ويكون من قدموها مع الناس في الصفوف، فإن لم يكن لهم مكان فإنهم يصفون بين الإمام وبين الصف الأول لدعاء الحاجة لذلك، فإن لم يسعهم الصف مع الإمام بين الإمام وبين الصف الأول فإنهم يصفون عن يمين الإمام وعن شمال الإمام. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن علم الحق واتبعه، وعلم الباطل فاجتنبه، وأن يهدينا صراطه المستقيم. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
فعليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة ومن شد في النار. اللهم وفقنا للاجتماع على دينك والتعاون على البر والتقوى واجتناب الإثم والعدوان يا رب العالمين. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا صغيرهم وكبيرهم يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شعبنا صغيره وكبيره رجاله ونساءه إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أغثنا يا رب العالمين. اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا يا رب العالمين. اللهم إنا عبادك الفقراء إليك وأنت الغني. اللهم فجد علينا بفضلك. اللهم أغثنا إنه لا يكشف السوء إلا أنت ولا يدفع الضر إلا أنت. اللهم إنا نسألك ألا تؤاخذنا بذنوبنا. نسألك اللهم أن تعاملنا بعفوك وغفرانك وأن تنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم برحمتك نستغيث. اللهم فأغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أدخلنا في رحمتك ولا تمنع عنا فضلك يا رب العالمين. ربنا اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلكم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. واذكروا الله العظيم الكبير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. لا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خذلته في سبيلك إلا نصرته ولا داعيا إلى وجهك إلا وفقته ولا حقا إلا أعليته ولا باطلا إلا أزهقته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولما فيها صلاة إلا أنتنا على قبلها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والذي يبتغون لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة ونرته على يومك. اللهم